أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام اللغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت وهم منكر البعث. قال الله تعالى ردا عليهم: بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه، أي ليظهر لهم الحق فيما يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. يقول الله تعالى: إذا أردنا أن نبعث الموتى فلا تعب علينا في إحيائهم ولا في شيء مما يحدث، إنما نقول له كن فيكون. أخبرنا حسان بن سعيد المنيعي أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمش الزيادي أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان حدثنا أحمد بن يوسف السلمي حدثنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن همام بن منبه عن حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله: كذبني عبدي ولم يكن ذلك له، وشتمني عبدي ولم يكن ذلك له، فأما تكذيبه إياي أن يقول لن يعيدنا كما بدأنا، وأما شتمه إياي أن يقول اتخذ الله ولدا وأنا الصمد لم ألد ولم يكن لي كفوا أحد. قوله تعالى: والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا عذبوا وأوذوا في الله، نزلت في بلال وصهيب وخباب وعمار وعابس وجبر وأبي جندل بن سهيل أخذهم المشركون بمكة فعذبوهم. وقال قتادة: هم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ظلمهم أهل مكة وأخرجوهم من ديارهم حتى لحق طائفة منهم بالحبشة، ثم بوأهم الله المدينة بعد ذلك فجعلها لهم دار هجرة وجعل لهم أنصارا من المؤمنين، لنبوئنهم في الدنيا حسنة، وهو أنه أنزلهم المدينة. روي عن عمر بن الخطاب كان إذا أعطى الرجل من المهاجرين عطاء يقول: خذ بارك الله لك فيه، هذا ما وعدك الله في الدنيا وما ادخر لك في الآخرة أفضل. ثم تلا هذه الآية. وقيل معناه: لنحسنن إليهم في الدنيا. وقيل الحسنة في الدنيا التوفيق والهداية، ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. وقوله لو كانوا يعلمون ينصرف إلى المشركين، لأن المؤمنين كانوا يعلمونه، الذين صبروا في الله على ما نابهم وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، نزلت في مشركي مكة حيث أنكروا نبوة محمد صلى الله عليه وسلم وقالوا: الله أعظم من أن يكون رسوله بشرا، فهلا بعث إلينا ملكا. فاسألوا أهل الذكر، يعني مؤمني أهل الكتاب، إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر. واختلفوا في الجالب للباء في قوله بالبينات، قيل هي راجعة إلى قوله وما أرسلنا، وإلا بمعنى غير، مجازه وما أرسلنا من قبلك بالبينات والزبر غير رجال يوحى إليهم،
ولم نبعث ملائكة. وقيل تأويله وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم أرسلناهم بالبينات والزبر. أنزلنا إليك الذكر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. أراد بالذكر الوحي، وكان النبي صلى الله عليه وسلم مبينا للوحي، وبيان الكتاب يطلب من السنة ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون، ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. يذكر الله عز وجل في هذه الآيات الاعتقاد الباطل للمشركين في إنكار البعث بعد الموت، حتى إنهم ليغلظون الأيمان الكاذبة في هذا الاعتقاد الباطل، فأقسموا بالله جهد أيمانهم في إنكار البعث. وقد ذكر الله هذا الإنكار في آيات أخر كقوله تعالى: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. وقال تعالى: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. وقال تعالى: ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. وقال تعالى: فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. فأكد الرجعة هنا في هذه الآية إنه على رجعه لقادر بإن المؤكدة، وقرن خبرها بلام التأكيد والتوكيد في قوله لقادر، إنه على رجعه لقادر. وقوله تعالى: ولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. والآيات في هذا المعنى كثيرة جدا، وقد جاء في صحيح البخاري كما ذكر البغوي رحمه الله بس برواية غير البخاري قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي، قول الله عز وجل: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك، فأما تكذيبه إياي فقوله لن يعيدني كما بدأني، وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته. فرد الله عز وجل عليهم هذا الزعم الباطل بقوله جل وعلا: بلى وعدا عليه حقا. وبلى هنا نفي لقولهم لا يبعث الله من يموت، ووعدا هنا ما إعرابها؟ وعدا هو مصدر مؤكد، ويسمى المفعول المطلق مصدر مؤكد تأكيد لهذا الأمر وهو البعث. فقال الله عز وجل وعدا، وتقديره وعده الله وعدا مؤكدا، وعده الله وعدا مؤكدا. وجاء أيضا موصوفا لمزيد التأكيد، فقال الله عز وجل وعدا عليه حقا. ومثله في قول الله عز وجل في التوبة في شأن ما وعد الله عز وجل الشهداء:
في قوله إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم، فقال في آخر الآية وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ثم قال الله عز وجل ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وهذا الحرف من كتاب الله كثيرا ما يعقب الله عز وجل به على ما يقرره من الحق البين الظاهر، ويأتي الوصف على من أنكره أو لم يعمل به بأنهم لا يعلمون أو لا يشكرون أو لا يؤمنون. والجامع لهذا الوصف لهذا الصنف من الناس هو ايش؟ هو الكثرة. إذا يجب على المؤمن أن يفقه هذه الحقيقة الكبرى، وهي أن الأكثرية ليست دليلا على الحق. الأكثرية ليست دليلا على الحق، لا يستدل بالأكثر على الحق. إذا قال تعالى وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه الجماعة الحق ولو كنت وحدك، لو كان واحد، فليس الكثرة دليل على الحق. فلذلك قال الله عز وجل في هذه الآيات التي وردت كثيرا في القرآن يعقبها الله عز وجل بقوله ولكن أكثر الناس لا يعلمون، ولكن أكثر الناس لا يؤمنون، ولكن أكثر الناس لا يشكرون، وهكذا. فالكثرة لا تدل على الحق. ثم قال الله عز وجل بعدها ليبين لهم الذي يختلفون فيه. فيشير الله عز وجل في هذه الآية أن في البعث وقيام الناس بين يدي الرب جل وعلا بيانا لكل ما اختلفوا فيه، بيانا لكل ما اختلفوا فيه في الدنيا، كما قال الله تعالى في آيات أخرى ولا يبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. قال تعالى إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وقال جل وعلا ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وقال جل وعلا الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ففي يوم القيامة يتبين الأمر وتتبين الحقائق وتظهر، فيزول الاختلاف ويتبين المحق من المبطل. وهؤلاء المشركون الذين أنكروا البعث سيتبين لهم ما وقعوا فيه من الباطل والتكذيب لوعد الله عز وجل الحق بأنه سيعيدهم كما بدأهم أول مرة. وقوله تعالى وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين، أي في يوم البعث وإعادة الخلق بعد موتهم وتحللهم في الأرض. يعلم هؤلاء الكفار الذين أقسموا على نفي البعث، أقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، أنهم كاذبون، يتبين لهم ذلك ويعلم ذلك أنهم كاذبون ومخطئون في هذا الزعم الباطل. ثم أردف الله عز وجل هذه الحقيقة وهي البعث بعد الموت، وأن الله عز وجل سيبعث كل من مات ويعيده كما بدأه. أردف الله ذلك بقوله إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. وهذه الآية لها مثيل في آخر سورة ياسين كذلك. فهنا قال إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. وهذه الآية إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون تكررت كثيرا في كتاب الله في مواضع، في 8 مواضع من كتاب الله عز وجل، كما في قوله تعالى وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير سبحانه.
وكذلك قوله تعالى: بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وغيرها من الآيات في هذا المعنى العظيم الدال على كمال قدرة الرب العظيم سبحانه، وأنه لا يعجزه شيء. ومنها أمر هذه الأجسام البالية المتحللة في ذرات التراب، يأمرها الله جل وعلا فتجتمع وتتركب على عجب الذنب الذي كتب الله ألا يتحلل. عجب الذنب هو خرزة صغيرة جدا في آخر الجسم، في آخر الظهر، هي كما يذكرها العارفون أنها مثل حبة البندق أو أقل، صغيرة، هذه لا تتحلل. ولقد أخبرني أحد المنقبين في الآثار الذين يحفرون في الآثار أنهم يجدونها صغيرة جدا، يجدونها يعني في الرفات المتحلل القديم، العصعص، وهي صغيرة جدا. فالنبي صلى الله عليه وسلم أخبر في الحديث الصحيحين: وليس من الإنسان شيء إلا يبلى إلا عظما واحدا وهو عجب الذنب ومنه يركب الخلق يوم القيامة. فهذه الخرزة الصغيرة جدا في الإنسان لا تبلى، لم يكتب الله عز وجل لها أن تبلى في الأرض. أما سائر جسم الإنسان فيبلى ويتحلل ويكون مع التراب ذرات صغيرة. من الذي يأمر هذه الذرات فتجتمع؟ الله، الذي إذا قال للشيء كن يكون. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون سبحانه. وقد أشار الله عز وجل إلى البعث وأبطل قول من أنكره إبطالا عقليا في آخر سورة ياسين عند قوله جل وعلا: أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال: من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي خلقها أول مرة، الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم، الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. ففي هذه الآيات بين الله عز وجل ضلال الإنسان الذي استبعد أن يعاد من بعد أن كان رميما. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال: من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. من الذي أنشأها أول مرة؟ الله. فالذي أنشأها هو القادر على إعادتها سبحانه. كما أنشأها من العدم أيضا يجمع هذه الذرات المتناهية الصغر المختلطة في التراب المجتمعة في هذه الأرض التي قال الله عز وجل فيها: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. يخرج الله عز وجل هذه الأجسام من هذه الأرض وتجتمع وتتألف على تبدأ من تتركب على عجب الذنب كما جاء في الصحيح. ثم قال: وهو بكل خلق عليم، فهو الخلاق سبحانه، فهو عليم بخلقه، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ثم قال: الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. فبين بالأدلة العقلية المفحمة أن الذي بدأ الخلق هو قادر على إعادته، هذا أمر عقلي ظاهر. ثم قال: الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. الشجر الأخضر مما يتكون؟ كيف كان خضرا؟ بسبب الماء الذي فيه. والماء هل يقابل النار أو يخالفها؟ يخالفها، لا يجتمع معها. ثم إن الله عز وجل من حكمته
وخلقه العجيب يجعل هذا الشجر الأخضر يتحول ويتغير بعد أن كان خضرا رطبا، يتحول إلى إيش؟ يابس، ثم يكون مصدرا للنار التي هي عكس إيش؟ عكس الماء ولا تقابل الماء. فنحن نجد هذا في حياتنا اليومية. الشجر الأخضر هذا الذي قد امتلأ ماء وامتلأت عروقه وأغصانه وأوراقه ماء، نقطعه ثم يتحلل ويتحول ويتغير فيكون حطبا نوقد منه النار التي لا تقبل الماء. ولهذا قال الله عز وجل: الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. هذا مثال. أوليس الذي خلق السماوات والأرض. ثم أيضا يشير الله عز وجل إلى ما هو أعظم من خلق الإنسان، وهو خلق السماوات والأرض العظيمة والأكوان الكبيرة. فكيف يستبعد هذا الإنسان الجاهل أن يعاد؟ أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فبين هذا الله عز وجل في هذه الآية وفي النحل أنه إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. فكيف ينكر منكر البعث هذا الأمر، والله عز وجل إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون. فنزه الله جل وعلا نفسه عن شرك المشركين واستنقاص الكاذبين المبطلين، فقال: فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحانه وبحمده. ثم قال تعالى: والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. فيذكر الله عز وجل في هذه الآية جزاءه الكريم لمن آثر مرضاة ربه فهاجر ببدنه وقلبه إليه وفارق الديار والأوطان والخلان رجاء رحمة الله وفضله وجزاءه. وهذه الآية وإن قيل إنها نزلت في الصحابة رضي الله عنهم الذين هاجروا الهجرة الأولى للحبشة والثانية وهجرة إلى المدينة رضي الله عنهم وأرضاهم، فكانوا السابقين في مرضاة الله عز وجل، وهجروا الأوطان وهجروا الأهل والخلان في سبيل رضا الرحمن سبحانه. فرضي الله عنهم وأرضاهم هم يدخلون في هذه الآية دخولا أوليا، ولكن هذه الآية لكل من هاجر في سبيل الله إلى قيام الساعة. فالهجرة باقية، وهي الانتقال من بلد الكفر والشرك إلى بلد الإسلام. هذا هو الذي ينبغي على من كان في بلد الكفر أن يهاجر وأن يترك هذه البلاد الكافرة إلى بلاد الإسلام. ولذلك قال الله عز وجل في الوعد الصادق لمن هاجر: وعدهم الله بوعدين عظيمين. الوعد الأول: لنبوئنهم في الدنيا حسنة. فكل من هاجر في سبيل الله فإن الله قد وعده المبوأ الحسن في الدنيا، يعني أن الله عز وجل سيفتح عليه من خير الدنيا، فلا يحزن أن يترك تجارته أو ماله أو يترك دخله، فإنه سيقدم بإذن الله إلى موعود الله، وهو أنه يبوئه الله عز وجل في الدنيا حسنة. وهذا وعد الله عز وجل، كما ذكر البغوي رحمه الله أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان إذا أعطى المهاجرين مالا قال: هذا في الدنيا وما وعدكم الله به في الآخرة أعظم. لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. فأما الآخرة فأجرها أعظم وأكبر، وهي المقصود الأعظم للمؤمن. المقصود الأعظم للمؤمن هي الآخرة. فالله عز وجل وعد المهاجرين في سبيله بوعدين في الدنيا
وفي الآخرة. أما الدنيا لنبوئنهم في الدنيا حسنة، وأما الآخرة فأجرها أعظم وفضلها أكبر، ولا أجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون، كما قال تعالى: ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. ثم وصف الله عز وجل هؤلاء المؤمنين المهاجرين بوصفين عظيمين، وهما الصبر والتوكل، فقال: الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون، فدل على فضل من اتصف بهما، وعلى أن من هاجر وصدق في هجرته إلى الله لا بد أن يوطن نفسه على صدق التوكل وعلى الصبر على فراق الأوطان أو فراق المال أو نحو ذلك. ثم قال تعالى: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم لعلهم يتفكرون ولعلهم يتفكرون. فبين الله عز وجل في هذه الآية أنه قد اقتضت حكمته سبحانه أن يرسل للناس رسلا من أنفسهم، كما قال تعالى في هذه السورة، سورة النحل: ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. فلا وجه إذن لإنكار ذلك، فالمشركون أنكروا ذلك ولا وجه لإنكارهم، كما قد روى الضحاك عن ابن عباس قال: لما بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم رسولا أنكرت العرب ذلك وقالت: الله أعظم من أن يكون رسوله بشرا، فأنزل الله: أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم. وقوله في هذه الآية: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وكذلك قوله تعالى: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. وقد أشار الله إلى هذه الشبهة الباطلة في سورة الإسراء عند قوله تعالى: قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا، وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. فأثبت الله جل وعلا بشرية جميع الرسل، وأنهم يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق كالناس سواء. فقال تعالى: وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وقال عن جميع الرسل: وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم أرشد الله عز وجل من شك في هذه الحقيقة أن يسأل أهل الذكر من أصحاب الكتب السابقة عن أنبيائهم هل كانوا بشرا أو ملائكة، فقال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، بالبينات والزبر. وقوله أهل الذكر هنا هم أهل العلم الشرعي عن الله وعن رسول، عن آياته وعن رسله، من أهل الكتاب. وكل عالم بالشريعة وبأوامر الله ونواهيه عامل بها فهو من أهل الذكر. لذا علماء هذه الأمة على الصفة المذكورة الآنفة هم أحق بهذا الوصف الشريف، فهم أحق بهذا الوصف من غيرهم، فإن الله عز وجل جعل العلماء ورثة الأنبياء. وقد جاء في حديث يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. فللعلماء منزلة عظيمة، فلذلك أرشد الله إلى سؤالهم فقال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. لذا يستدل بهذه الآية ومثلها تماما آية الأنبياء: وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون،
على أن الواجب على من أشكل عليه شيء في دينه أن يسارع إلى أهل الذكر وهم العلماء ليبينوا له ما أشكل عليه. يعني هذا أمر واجب، إذا أشكل عليك شيء أن تسأل أهل الذكر، ما تعمل على جهالة، بل تسارع إلى سؤال أهل الذكر. قال العلامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية: وعموم هذه الآية فيها مدح أهل العلم، وأن أعلى أنواعه العلم بكتاب الله المنزل، فإن الله جل وعلا أمر من لا يعلم بالرجوع إليهم في جميع الحوادث، وفي هذا تعديل لأهل العلم وتزكية لهم، حيث أمر بسؤالهم، وأن بذلك يعني بهذا السؤال يخرج الجاهل من التبعة، فدل على أن الله ائتمنهم على وحيه وتنزيله، وأنهم مأمورون بتزكية أنفسهم والاتصاف بصفات الكمال. وأفضل أهل الذكر أهل هذا القرآن، وأفضل أهل الذكر أهل هذا القرآن، أهل هذا القرآن العظيم، فإنهم أهل الذكر على الحقيقة وأولى من غيرهم بهذا الاسم. رحمه الله. هذا كلام رصين نافع مفيد. يقول رحمه الله: وفي عموم هذه الآية، ودل عموم هذه الآية وفي عموم هذه الآية مدح لأهل العلم، وأن أعلى أنواع العلم بكتاب الله المنزل، فإن الله أمر من لا يعلم بالرجوع إليهم في جميع الحوادث، وفي ضمنه تعديل لأهل العلم وتزكية لهم، حيث أمر بسؤالهم، وأن بذلك يخرج الجاهل من التبعة، فدل على أن الله ائتمنهم على وحيه وتنزيله، وأنهم مأمورون بتزكية أنفسهم والاتصاف بصفات الكمال. وأفضل أهل الذكر أهل هذا القرآن العظيم، فإنهم أهل الذكر على الحقيقة وأولى من غيرهم بهذا الاسم. فالله عز وجل أرشد إلى سؤال أهل الذكر، فإذا أرشد الله عز وجل إلى سؤالهم فإن الله عز وجل يزكيهم ويرفع من مقامهم، فينبغي لهم كما قال الشيخ هنا: فإنهم مأمورون بتزكية أنفسهم والاتصاف بصفات الكمال. ثم قال الله عز وجل: بالبينات والزبر. والبينات هي الدلائل الواضحات والحجج المفحمات ظاهرات، والزبر جمع زبور وهو المكتوب. تقول العرب: زبرت الكتاب إذا كتبته. قال تعالى: وكل شيء فعلوه في الزبر، يعني مكتوب في الزبر، يعني مكتوب مزبور، مكتوب عليهم مسجل. ثم قال الله عز وجل: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فبين الله عز وجل أنه أنزل الذكر، أنزل إلى النبي صلى الله عليه وسلم الذكر وهو القرآن، ليبين للناس ما نزل إليهم، فيوضح ما يخفى عليهم وما هو مجمل في القرآن فيفصله. الآن الصلاة أليس الله عز وجل أمر بها في كتابه كثيرا، وأمر بإقامتها وأقيموا الصلاة؟ طيب، هل ذكر الله عز وجل عدد ركعاتها وصفة الصلاة؟ لم يذكر ذلك. فبين الرسول صلى الله عليه وسلم هذا المجمل في القرآن، وهذا ما تشير إليه هذه الآية. ولذلك السنة وحي، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه، يعني السنة. فالسنة تبين القرآن، وهذه الآية توضح ذلك. فقال الله عز وجل:
وأنزلنا إليك الذكر يعني القرآن لتبين للناس ما نزل إليهم مما كان مجملا يوضحه فعل النبي صلى الله عليه وسلم أو قوله كالصلاة وغيرها أو كالصيام أو كالحج، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد بينه أتم بيان وأوضحه وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم قال الله عز وجل ولعلهم يتفكرون، يعني ينظرون ويتدبرون في هذا القرآن العظيم نظر تدبر، كما قال الله عز وجل كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. فيتفكرون وينظرون في أمور في آيات الله عز وجل، آيات الله الشرعية، وينظرون ويتدبرون في آيات الله الكونية، فيحصل عندهم الإيمان والتصديق والعمل بما جاء في الكتاب وفي السنة. فالذي لا يأخذ بالسنة فإنه ولا يقبل السنة فإنه كافر بالله العظيم. وهذه الآية تبين أن الرسول صلى الله عليه وسلم يبين ما أجمل في كتاب الله عز وجل، يبينه ويوضحه بأمر الله عز وجل له، كما في هذه الآية وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. ونقف على قول الله عز وجل أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. بالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.